لا أجناد دائمًا حاضرة معايا، ما شاء الله عليك. كما قلنا مساء النور من جديد الأخوات الإخوان، معكم طيب كريم من دولة المغرب طبعًا، ومن مدينة فاس المقر الرسمي لشركة جونيس جلوبال. اليوم معنا واحد القائدة اللي غادي تعطينا إن شاء الله الكثير وعطاتنا الكثير، وغادي تعطينا هذا العنوان الرائع اللي هو l'art de la vente وما أحوجنا لهذه الformation لأن الصراحة الله كنعرفوا بأن المشاريع هي ديال التجارة هي كتكون سهلة في النطق وفي الكلام، لكن في التطبيق قلما من ينجح في هذا المشروع أو في هذه المشاريع، لأنه لا فونت صراحة الله هي فن، هي هي ثقافة، هي إلقاء، هي عطاء، هي إيمان، هي حب، هي رؤية، هي دائمًا شيء لمّا كنستعملوه كنآمنوا به، كنقدّروه أوتوماتيكمون راه يكون البيع ديالو بواحد لا مانيير اللي كتكون جد ناجحة، لكن لمّا كنكونوا ما عندناش هاد لي باز كيصعب علينا على أننا نعطيو واحد الريزولتا. كما قلنا مدام حياة بوخريس اللي دائمًا كتعطي من وقتها، من جهدها، من مدينة الدار البيضاء، نترككم مع أختنا المتألقة والرائعة والشابة والجميلة والرائعة لاله حياة بوخريس، لكِ الكلمة فلتتفضلي مشكورة. Le produit cosmétique دابا تبارك الله هو عندنا في المغرب. الوغ دابا خصنا نقفطوا على باش نبداو نبيعوا داك المنتوج اللي عطاتنا اللي عندنا. الوغ لاغ دو لا فونت، بعدا نعطيو اون ديفينيسيون ديال لا فونت. البيع شنو هو البيع؟ الوغ لا فونت سي اون ترانزاكسيون entre deux personnes، واحد التبادل، واحد الصفقة. البيع هو واحد الصفقة ما بين جوج ديال الأشخاص. la première s'engage à livrer un produit à une deuxième personne وهذيك la deuxième personne ayant pour obligation de payer. alors عندنا البيع هو صفقة ما بين جوج ديال الأشخاص. الشخص الأول كيعطي واحد لو برودوي، كيوصل واحد لو برودوي باش كيبيعو لواحد لهذاك الشخص الثاني اللي هو ملزوم عليه غيخلص، ضروري خصو يخلص هذاك لو برودوي. هذيك هي اللي كتسمى البيع، سي لا فونت. الوغ لا فونت سي ان ديفي، لان كيكون عندك ان برودوي كتاخذ ان ديفي باش كتبيع هذاك لو برودوي. كتقول هذا لو برودوي عندي خصني نبيعو. عندنا الوغ اون باس لا بروميير ايتاب ديال لا فونت. الوغ لا بروميير ايتاب راه مسيو كريم vous pouvez passer s'il vous plaît. Non, vous pouvez passer parce que هي اللي شرحت. voilà. alors la première étape c'est la préparation et organisation. عندك la deuxième étape c'est مهم information اللي هي l'étape informatique. عندك la troisième étape هي la démonstration. من بعد عندك les objections ومن بعد عندك l'accomplissement. alors revenons étape par étape. alors عندنا la première étape اللي هي l'organisation، التحضير والتنظيم. عندي سلعة، عندي منتوج، عندي واحد المنتوج خصني نبيعه. عندنا بزاف ديال الطرق باش غادي نبيعو. حنايا ماشي ماغازان، ماشي سوسيتي، ماشي اون غروند سورفاس. احنا عندنا سي ان برودوي اللي في واحد المشروع اللي هو مشروع ديال MLM. الوغ جونيس
عاطينا ان برودوي. هذاك لو برودوي الطريقه كيفاش كنبيعوه بجوج طرق. الطريقه الاولى كيف قلنا هي لا بريباراسيون اي لورغانيزاسيون. عندي كنجمع الناس عندي مثلا في الدار، كنبغي ندير اون بريزونطاسيون باش نبين المشروع ديالي ونبين لي برودوي ديالي ونوصلوا للناس اللي انا غادي نبغي ياخذوا مني لو برودوي. الا درت اون بريزونطاسيون عندي في الدار، اون بتيت ريونيون كيف كنقولوا، عشيه عندي في الدار، جبت فيها 5 الناس ولا 6 الناس ولا حتى 10 الناس. دابا الحمد لله غادي تحيد هذا ان شاء الله يا ربي، ما يبقاش هذا الحجر، والناس غادي ترجع لحياتها الطبيعيه ان شاء الله يا ربي. غادي تقدر تعرض عندك في العشيه دير حتى بليس دو 10 بيرسون. علاش هي مهمه هاد لا بريزونطاسيون اللي كنسميوها حنايا بريزونطاسيون دوميستيك، صافي دير كتندار عندك في الدار؟ لان كتربح فيها بزاف ديال الحوايج. اولا كتربح فيها الوقت، ثانيا كتربح فيها كيف كنقولوا داك المثل كتضرب عصفورين بحجر. انت هنايا في لا بريزونطاسيون كتضرب بزاف د العصافير بحجره واحده، لان باش كل وحده تمشي عندها وتجلس معاها اون اور تشرح لها لو برودوي، دير لها لا ديمونستراسيون وعاود دوز عند الاخرى وعاود دوز عند الاخرى، ça va te prendre beaucoup de temps, ça va te prendre presque une journée ولا اكثر، وما غديرش كامل داك لوبجيكتيف ديالك. الوغ هنا بلا بريزونطاسيون دوميستيك سي كتجمعهم كاملين عندك في الدار وكت سميتو وكتبيع لهم. الوغ مي افون دو باسي لهاد لا بريزونطاسيون خصني بعدا اولا établir une liste des données. غادي ندير لاجوندا، غندير واحد لا ليست ديال لي دوني ولا لي كونيسونس ديالي، الناس اللي غادي نقدر نعرض عليهم في الدار، الناس اللي غادي على حسب كل يا لي كوليك ديالي ديال الخدمه، يا لا فامي، يا لي فوازان، يا لي بروف ديال ولادي، الميدسان ديال ولادي، كاع هادو نشد داك الريبرتوار ديال التليفون وننزل عليه ونكتبهم في لاجوندا. ما نقولش ها هما عندي في التليفون غادي نبغي غير دابا نعيط لهم، نو، ندير نكتبهم في لاجوندا وندير واحد لاكاز فيها لو نو لو برينو، واحد لاكاز فيها لو تليفون، واحد لاكاز فيها لو فونكسيون ديال لا فونكسيون بليتو ديال لا بيرسون، واحد لاكاز غندير فيها لو ليان اللي كيجمعني مع هاد لا بيرسون، واش امي، واش فامي، واش فوازان، واش بزاف، واش كوزان، واش كوش. ابري ندوز اون اوتر ليست اللي هي ديال لي كليون الاخرين، لان حنا ما عندناش غير الناس اللي كنعرفوا، كاين بحال دابا حنا لو كا ديال لي برودوي اللي عندنا سي اون بو لو فوندر في لي سبا، on peut le vendre في les salons de coiffure, on peut vendre les produits ديالنا في les salles de sport, les salles de fitness. هادو كلهم on peut vendre les produits ديالنا في les parapharmaceutiques. نمشي عند شي وحده مولات البارافارماسيوتيك، نمشي عندها ونشرح لها ونقول لها فوالا لا غام اللي عندي كوسميتيك، او لا بزاف عند دي فارماسيان، عندي اون غام كوسميتيك، عندي واحد لي كومبليمون اليمونتير اي تو. عندنا لو سيكتور تبارك الله راه كبير، تقدر تبيع فين ما مشيتي. الوغ عندنا ليتاب دوزيام ايتاب اللي هي ليتاب انفورماتيف. الوغ هاد ليتاب اللي هي المعلومات اللي كناخذ فيها كان مهم قبل ما نبدا لا فونت ديالي. كيخص يكون عندي
la connaissance. Je dois avoir une connaissance كبيرة, une grande connaissance على les concurrents ديالنا بعدا, les concurrents اللي عندنا. alors نمشي نشوف les marques اللي كاينين ديال les gammes cosmétiques ديال les crèmes ديالنا, نشوف les compléments alimentaires comme quoi دابا باسكو دابا تبارك الله راه بزاف ديال لي سوسيتي اللي حتى هما كيجيبوا لي كومبليمون اليمونتير, وهذا ناخذ فكره. خصني نكون اجور, نكون ديما اجور مع tout ce qui se passe في لو مارشي ديال لا فونت. الوغ نكون عارفه لو كونكورون ديالي شنو عنده من كوتي برودوي, من كوتي بري, et من كوتي كونتيتي. شحال بحال دابا لو فلاكون ديال مثلا لو سيروم وهذا شحال فيه من مليلتر, كل حاجه كيخصني نعرفها مزيان. ابري ندوز من الكونكورون ديالي, ندوز نعرف الناس اللي غادي نمشي نبيع لهم, surtout الا كانوا de la famille ولا les amis proches ولا هذا, غادي نعرف شنو هو لو بروبليم دو سونتي عندهم, نعرف لا كونسوماسيون. بحال دابا انا عندي شي صاحبتي كنعرفها كتكونسومي مزيان, كتهلا في راسها. alors je dois savoir combien il consomme le mois. مثلا لا كريم دو جور شحال كدير لها, لو سيروم شحال كيدير لها ديال الوقت. je dois avoir كاع هاد لي رونسينيومون هادو يكونوا عندي. اي ابري من بعد ما نعرف لو بروبليم اللي عندها ديال لابو ديالها شنو هو, الا كان عندها لا شوت دي شوفو شنو, علاش عندها لا شوت دي شوفو. لان ما نجيوش نقولوا واحد كيقول لي انا شعري كيطيح, لا خصك تعرف راه تقدر الا جيت عندك اون بيرسون تقول لك بون فوالا جي ان بروبليم, عندي اون شوت خايبه ديال الشعر ديالي, وتعطيها لو شامبوان ولا لابري شامبوان, لا نقدر نزيدها مع هذاك لو شامبوان ولا لابري شامبوان, نقدر نزيدها واحد لو كومبليمون اليمونتير. لان لا شوت دو شوفو راه ماشي كتجي غير هكا, راه كاينه اللي كداوى غير بلو تريتمون, مثلا شامبوان ابري شامبوان زعما تقدر تنقص, وكاين اللي واخا دير لها شنو درتي الا ما داويتيش من الداخل, اللي هو سافوتير الا كان لا بيرسون كانت كتخدم ستريسي, وهذا لو ستريس راه كيدير العجب في عباد الله. انا عندي ان كا هكا, مي جي كومونسي بار لو ريزيرف, وجي كومونسي بار نعاره, وعاد جي دوني لو شامبوان و لابري شامبوان. الوغ عندك لو بوين الثاني اللي هو خصني اولا وقبل كل شيء من بدا نهضر على لو برودوي او هذا, حتى نعرف انا لي كومبوزون ديال لي برودوي ديالي شنو عندي بين يدي, كيسكو جي دون اونتر مي مان. خصني نعرف شنو عندي بين يدي باش نقدر نهضر عليه ونقنع الناس, ونكون انا مستعمله لو برودوي, نختار على راسي واحد لاغام ونستعملها. هذه بالنسبه للدوزيام ايتاب اللي هي ليتاب انفورماتيف. الوغ troisième étape اللي هي لا ديمونستراسيون. وصلنا للإيتاب ديال لا ديمونستراسيون. الوغ جات لقيتها عندي لو برودوي, استعملت لو برودوي, عطاني نتيجه, فرحانه به, هذا بغيت صافي نخرج لو مارشي نبيع. غنبدا بين ديمونستراسيون. حنا تبارك الله راه لي فورماسيون اللي كناخذو في بزاف ديال الحوايج. الوغ جيت غادي ندير, هضرت مع لابلاين ديالي, قلت له بغيت نبيع, ندير اون ديمونستراسيون, غنجمع عندي الناس في الدار. اوكي, لا اولا نفيكسي بعدا لا دات ديال لا بريزونطاسيون, لو جور ديال لا بريزونطاسيون, فين ما كان, اما عندي في الدار, اما انا غنديبلاصا لشي صالون او لشي سبا او لشي عند لو كليون.
كان نفيكسي هذاك لو جور. من بعد كان لافي او لا نقدر كاع 2 جور افون نبدا نعرض الناس ديالي اللي مثلا انا دابا غنهضر لكم على لا بريزونطاسيون في الدار، عندك في الدار شي سوا. كنعيط للناس، كنقول لهم فوالا مرحبا بكم، عشيه عندي في الدار، غندير واحد العشيه وهذا، وعندي لكم اون سوربريز. ما نقولش عندي برودوي غنبيعو او لا عندي هادي، لا ما نهضرش على لو برودوي. اجي وعندي عشيه نتجمعوا، جي ديسيدي باش نجمع سورتو دابا مع هذا الكونفينمون ايتو اللي عرفتي راه يجي طاير، لان الناس باغا تفوج، باغا تجمع، باغا بزاف ديال الحوايج. الوغ غادي نعيط المهم 10 بيرسون تا 12 تا 15 بيرسون، ماشي مشكله. كنجي كنجمعهم، كنعطيهم لوغ، وانا لا في ديال لا ديمونستراسيون ديال لا بريزونطاسيون اللي غندير، كنوجد الماتيريال ديالي، كنوجد لي برودوي، كندير واحد نقدر غير في داري ناخذ واحد طبيله هكا في واحد لو كوان ديال الصالون ونحط فيها لي برودوي كاملين نستفهم. الا كانوا عندي لي كومبليمون اليمونتير حتى هما نحطهم، يا با دو بروبليم، غادي نكون انا استعملتهم. ندير واحد ان بتي بريزونطوار بون بتيت ديكوراسيون هكا ونحطو. جو دوا بريزونتي في واحد ليماج، واحد ندير بحال ان بتي طابلو نحطو ونحط فيه لي برودوي ديالي، وفي واحد طبيله صغيره نحط الماتيريال باش غنخدم. شنو هو الماتيريال اللي غنخدمو به؟ لان حنا عندنا شنو؟ عندنا لا غام كوسميتيك. الوغ لا غام كوسميتيك جو دوا ترافايي افيك، غادي ندير واحد لو بول، ودو بريفيرابل هذاك لو بول بحال ان سالادي هكا، غادي يكون ترونسبارون، الجاج ديالو بيض ترونسبارون. من بعد نقول لكم علاش هاد القضيه ديال الترونسبارون. غادي يكون بيض كيبين، نحطو ونحط واحد ليبونج راهم كيتباعوا كيتسموا ليبونج ناتورال ولا شي با باش كيديماكيو، ونحط القطن ونحط اون سيرفييت ونحط واحد بحال ساختات هكا اللي ندير لا فام باش شعرها ما يقش لي كريم وهذا، ونوجده دو كوتي ونغطي حتى البريزونطوار نغطيه بواحد لا ناب، والماتيريال كلشي نغطيه بواحد لا ناب باش اي واحد دخل عندي من لي زانفيتي ما يعرفش شنو كاين تماك. ونجلس وندير ناخذ في لاكلي، دابا لاكلي يو اس بي ندير فيها نتيليشارجي فيها دي فيديو ديال دكتوره مزالاك، دي فيديو ديال داك لا بريزونطاسيون لا ديمونستراسيون ديال اجلس، دي فيديو ديال لا كومباني لي فواياج ديال لو سياج دو لا كومباني وهذا، ونخلي هذيك لاكلي من يجيو 3 ولا 4 بيرسون ندير هذيك لا فيديو نطلقها مع شويه ديال الموسيقى مع هذا باش الناس ما تقنطش. مني يدخلوا عندي نقولوا مثلا انا عرضت ل10 ديال الناس او لا 12 ديال لي بيرسون، يدخلوا غير 8 نبدا سي با ما نجلش نعاين حتى يتجمعوا كاملين ولا هذا 10 نبدا، لان باش احتراما لذاك الناس اللي جاو في الوقت ماشي مشكله. الوغ عندنا لا بريزونطاسيون فيها 3 ديال لي زيتاب. فيها avant la présentation, pendant la présentation, après la présentation. Alors avant la présentation انا قلت لكم شنو كدير، كتوجدي راسك، كتوجدي لو صالون ديالك، الماتيريال اي تو، انا شرحتها. Pendant la présentation
pendant la présentation غادي نحط في لا طابل غنحط ان بلاطو فيه الماء با بلوس ما نحط لا اتاي لا غاتو لا حتى شي حاجه ان بلاطو فيه دي فيغ او اون بوتاي دو اللي بغى يشرب غادي يشرب alors pendant la présentation غادي نبدا كنت انا كابابل باش ندير لا ديمونستراسيون نديرها ما كنتش غادي يكون ضروري غيكون معايا لا بلاين ديالي اولا دو بيرسون معايا في لا كومباني حتى هما معايا حاضرين معايا باش كنتعاونوا كاملين اونصومبل الوغ غادي نجلس غادي نشوف راه مني كيدخلوا عندي الناس داك لي زانفيتي مني كيدخلوا غادي نكون انا كنلاحظ العيالات اللي دخلوا عندي غادي نشوف وحده فيهم اللي غادي يكون عندها نشوف قدر يكون عندها دي بروبليم في وجهها ولا هذا هي اللي غادي نختار بوغ لو موديل هي اللي غتكون موديل ديالي غادي نعيط لها ونجلسها وندير فيها لا ديمونستراسيون ندير فيها ندير لها لي سوان الوغ هاد لي سوان غادي نحط داك الماتيريال ديالي ونحيد داك لو دغا على لو برودوي تو ونحط حدايا ونبقى فين ما نجي ندير لها لو برودوي نهز لو برودوي نهزو ولكن بواحد الطريقه اللي هي بحال دابا لو فلاكون نشدو انا من التحت ونقدمو بيديا بواحد الطريقه اللي هي زوينه نعطيه قيمه بحال اللي هزا البرودوي في العماريه سي اون فو دير بحال اللي هزا لو برودوي ديالي في العماريه فوالا عندي ان برودوي هذا مثلا مدام غنبدا لها بالكلينزر فوالا لو كلينزر ها شنو كيدير وشنو كيدير وشنو كيدير جوج ثلاثه ديال الكلمات ماشي نزيد نعطي انا كاع لا فيش تكنيك ديال الكلينزر نو 2 à 3 مو سوفيزون ونبدا نفز ندير فوالا هانتوما لو فلاكون شحال كنديروا فيه شويه هنا كتبين بان طون برودوي الي تري ايكونوميك كنبدا لو طرافاي في الفيزاج ديال لا دام نمسح لها بداك لي بونج اللي قلت لكم كيتباعوا هذوك لي بونج كنشدهم كنفزقهم في هذاك لو بول ونبقى نمسح لها ونعاود نشلل في داك لو بول ونعصر ونمسح مزيان هي راه بيان سور لا فام ملي كتجي كتقول لك لا راني دايره نيطواياج اولا دايره ولا هذا ملي كتبدا تنقي لها وجهها وداكشي داك لو بول هو اللي كيعطيك لا ريبونس ديال وجهها كومون إليتي الوغ هنا من بعد كندوز ليطاب الثانيه لو سيروم هذا لو سيروم ها شنو فيه علاش كيصلاح اوليو باش تاخدي بزاف ديال الكريم وديال ها لونتي سيرن ها لونتي بوش ها لونتي ريد ها لي ريدول ها لي طاش ها لي سيكاتريس هاد لو سيروم فيه كلشي داكشي غادي ندير عاود لو سيروم وانا غدا هي هذيك ايتاب باغ ايتاب حتى كنسالي لا ديمونستراسيون كامله وانا كنهضر على شاك برودوي باش ما كنخليش العيالات هذاك المجمع كامل ما كنخلي لهمش الوقت باش يهضروا بيناتهم كلهم كيخصهم ينتبهوا لي انا هي كيف كنقولوا انا هي لا غين داك النهار انا هي لا غين وانا هي اللي مهمه في داك لا بريزونطاسيون وحتى واحد ما نخليه هذا النظر ديالو يمشي لجهه اخرى لا وحتى اللي بغات هيك راه اون بو طومبي سور دي جون اللي غادي تقول لك تسولك تعطيك اون كيستيون بوندون لا ديمونستراسيون نقدر الا كانت شي كيستيون اللي لا ريبونس ديالها خفيفه راه نقدر نجاوبها سور بلاص سينو نقول لها نسالي يا مدام وانا معاك اي كيستيون عندك انا نجاوبك عليها كتبقى ديما داك لاتونسيون ديالهم كلها غادا عندي الوغ من بعد ابري لا بريزونطاسيون ساليت لا دام
ساليت لها سميتو لي سوان اي تو. بوندون لي سوان كيف قلت انا كندير لا دام لي سوان وانا كنسولها باش كتحسي يا مدام كتحسي لان سوي سيغ سيغتان راه لي برودوي ديالنا غير كديرهم كتبقى تحسي بلابو ديالك كتجبد. الوغ من بعد مني كنسالي كنقول لها مدام باش حسيتي كي كتجيك لابو ديالك دوزي يديك على وجهك كي كتحسي بلابو ديالك كي كتهدا. هي بيان سور راه غادي تقول كاع داكشي باش كتحس ايتو. من بعد غادي الناس اللي جالسين غنقول لهم ها نتوما شوفوا لو فيزاج ديال السيده كيف كان وشوفوا دابا كيف رجع. بيان سور غيكون واحد ليكلا غتكون لابو دوس مع لا كريم مع لو سيروم مع نقدر او كاع الا اقتضى الحال نقدر ناخذ دو بيرسون وحده ندير لها لو سوان وحده ندير فيها اجليس وندير فيها لو ماسك. هما عندي دو موديل كل واحد دو موديل كل وحده شنو غادي تقول واجليس خلاص راه كتهضر على راسها. الوغ هادي سي هنا ساليت لا ديمونستراسيون ساليت لا ديمونستراسيون اي تو. ولكن مالغري سا ديما خصني نكون ديما شاده داك لاصال داك الناس انا شداهم. وديما انا كنهضر وانا اليز مازال ما je dois pas être paniquée ou là voilà حشمانه ولا نو غنهضر لان انا ديجا مستعمله لو برودوي انا ديجا عندي une grande connaissance على لي كاركتيرستيك ديال لو برودوي و بلي فورماسيون اللي كناخذو اي تو. الوغ ما غاديش نخاف حتى من شي حاجه. الوغ هنا عندنا المهم ابري لا بريزونطاسيون اي تو انا كديك الساعه كنبقى نهضر مع بريسك شاك بيرسون. نجي نهضر مع بحال دابا هضرت مع اللي درت لها لي سوان اي تو مي ابري غادي ناخذ الراي ديال الناس اللي حاضرين معنا وداك الساعه نقول داك الساعه اي واحد عنده شي كيستيون ولا شي حاجه نعطيه لا بارول ونحاول نشد هذوك لي زوتر باش ما نخليهمش كيهضروا. غادي نقول لهم الله يعطيكم عافاكم نصنتوا لا كيسيون ديال هاد لا بيرسون تقدر تنفعكم كاملين وانا لا ريبونس ديالي غادي تسمعوها كاملين واي وحده عاوتاني عندها اون اوتر كيسيون وحنا غاديين هكا سو كيفي ان بيرسون اللي غتعطيك لا كيسيون الاخرين كلهم خصهم يسمعوا داك لا كيسيون ويسمعوا لا ريبونس ديالك وهي غادا. وديما ديما داك لانفيتي كيبقاو ديما معاك ما كيمشيوش لجهه اخرى. الوغ هنا عندنا هادو هما لي زيتاب اللي درنا. عندنا دو سورت ديال البيع ديال لا فونت. on a deux sortes. on a la vente ديال si on peut dire كاع 3 انا نقدر نقول 3. عندك لا فونت اللي هي هكا لا بريزونطاسيون عندك في الدار وعندك لا فونت اللي نتيا كديبلاصي عند الكليان اما في السبا كيف قلنا اما في سال سبور اما في صالون ديال الكوافور ولا شي حاجه. وعندنا لا ميثود اللي الاخرى اللي هي ما امان. الوغ ما امان شنو هي بحال دابا انا جلست هضرت معاك تذاكرنا هادي اش كديري